مين عاصم؟ لك مين انت لقلك مين عاصم؟ بتعرف منيح مين انا، بس رح ذكرك. انا اللي اخته ماتت بسببك، وانخطفت خطيبته بسببك. وفر على حالك رصاصة بصدرك تنهي حياتك واللي مين عاصم. انت بدك تنهي حياتي؟ روق روق. عاصم، عاصم أنجأ واحد بعرفه، كان يطلب مني تأمين بنات. هو بيشتغل مع بنات، بيشتغل مع جماعة بيهمهم بنات ما عندهم سجلات بالدولة ولا عندهم حدا يسأل عنهم، وخيال ما عندها هوية، فحليت بعينه. حليت بعينه. لصالح مين بيشتغل عاصم؟ والله ما بعرف. ما بيعرف. صالح مين بيشتغل عاصم؟ أنا كل اللي بعرفه إنه بيضلوا بكاباريه ليال. وين هذا الكباريه؟ وين هذا الكباريه؟ والله ما بعرف، والله ما بعرف. أنا كل شيء بعرفه قلت لك إياه، بس والله ما كنت أعرف إنه حيخطفوا بنات ولا حيقتلوا أختك. أنا بس حكيت عن خيال. ليش خبرته عن خيال؟ حبيته، بس هي ما عبرتني. كيف بدي زلها؟ بدي اياها ترجع لي. بس جيب مسدس، جيب مسدس. يلا خلينا نمشي. خليك معه هون، ما بتتركه ابدا. يا ابو محرز، كيفك؟ اهلا ياقوت. خير، شو صاير معك؟ انت منيح؟ ايه طيب ابعت لي location، انا ببعت الشباب يجيبوك لعندي. يلا يلا ناطرك. مع السلامة. امشي. مرحبا يا شباب. يا هلا بياقوت. شباب. اهلا حبيب القلب. يا هلا بالاصيل ابن الاصول. ابو محرز، كيفك حبيب القلب؟ حبيب القلب، الحمد لله، مشتاق لك. خلي لي اياك. الهيئة عندك حكي كثير مهم، خلينا نحكي جوا. بتعرف. يلا تفضل. هذا عاصم طلع بيشتغل مع عصابة كبيرة كثير، مو بس بيشتغل بكباريه اسمه الليالي. أبو محرز، بدي إياك تساعدني وتقف معي. كباريه ليالي؟ هيدا لأبو الدهب. مين أبو الدهب؟ ما حبيت تعلق غير معه؟ احكي لي عنه، مين هذا أبو الدهب؟ إذا خبرتك بكون أنا عم بحفر قبرك بإيدي. منك قده ياقوت. إيه. خيي بدك تساعد.